يحتفل بالثورة، روح كلات ريحة tout de suite. صابر الوسلاتي، صبريار. صبريار، صبريار. اهلا وسهلا بكم في صبريار. اخي، عيد الثوره، عيد الثورة بطلوها، عيد الثورة والكرامة والشباب والخبزه وهذوكم نتاع 17 ديسمبر، 14 جانفي. لا احتفلنا به لا 17 ديسمبر لا 14 جانفي. راهو ما عادش، ما كنا نحتفلوا به قبل ويخرجوا العباد ويتلموا هكا، رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة ورئيس مجلس النواب، ونعملوا هكا جو هكا نتاع تنوفيق، ومن بعد كل واحد يروح هكا يكمبن على روحه. وينك الاجواء الوطنية ذيك؟ وثم شيء يا اخي، ولينا حاشمين بها الثورة ولا كيفاش؟ لا يا خويا، راكم علمتونا خويا، كي بطلتوها راكم علمتونا شنو وانا ما محضر روحي كي محضر ال drapeau ومحضر تصويره البوعزيزي وماريو لك l'équipe nationale، قلت نخرج هكا نحتفل، ما لقيت حد. وين هبطت انا البارح لوسط البلاد، هز هكا ال drapeau، هز ال drapeau نتاع تونس وتصويره البوعزيزي هكا ترفرف ترفرف، والعباد تخزر لي بيها، وانا نلوج نلقاش مظاهر احتفاليه، ما لقيت شيء. وليت شكيت انا، قلت اسمع خي، بالك انا غلط في l'adresse، انا بالك جيت لجماعة الثورة المضادة ولا ما نعرف. أنا مشيت هكا الواحد نلقاه هكا واحد ناصب يبيع في درابوات فلسطين. بربي قلت له سامحني اخي، شارع الثورة فين جا؟ قال لي ثورة شنو؟ ثورة شنو؟ قلت له ثورة الكرامة والخبزه والشباب والحرية. هذه قال لي الكرامة والخبزه والشباب والحرية، وقتاش عملنا لهم ثورة نحن يا راجل؟ بيه يا راجل؟ قلت له في ثورة 17 ديسمبر، 14 جانفي تاع الخبز والكرامة. الخبز قال لي مقطوع، وانت تقول لي عملنا ثورة على الخبز. تي بنروح، قال لي بنروح. قلت له سامحني مسير، راني ما نلقاش عندك باكو حليب؟ باكو حليب بربي على الاقل يشد به قلبي. قال لي الحليب مقطوع. تاخذ ياغورت؟ علاش؟ قلت له انتم عاملين بقرة للحليب وبقره للياغورت. ايوا، قال لي صار انت جاي تتمقصص عليا وتعاود في الكلام. اي برا برا، قال لي برا امشي احتفل بعيد، برا احتفل بعيد. خرجت خوك من عنده هكا ومشيت نجري هكا بال drapeau وحدي انا في الشارع، نقول انا بالك هكا كي يشوفوني نحتفل هكا بال drapeau يتشجعوا العباد هكا ويجيو يحتفلوا معايا. يا اخي عرضني هكا واحد في الشارع، راجل هكا يمشي هكا هايم هايم وحده، يخزر القاعة هكا، عينيه في القاعة ويقول في الكلام البذيء وحده هكا، ويكركر في طاسه نتاع طماطم هكا فارغة بساقيه هكا يشوط فيها بساقيه. قلت نمشي نهز له ال moral، توا عيد ثورة راه. قربت له هكا بكل لطف وقلت له مبروك عليك خويا، اليوم عيد الثورة، ان شاء الله كل عام وانت حي بخير وتونس بخير والحرية بخير. هز راسه وغزر لي، هزني وحطني وقال لي اسمع، قال لي بر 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 امشي من قدامي تو. يا ودي قلت له بر امشي، قال لي بالحياصه، قال شفت تو بالحياصه نتاع السبته طول في راسك. يا ودي قلت له شبيك برا؟ قال لي لا نافس عليك. يا ودي قال له انا شادد في اي واحد يبربشني، قال لي نتفرقع في وجهه طول. واحد في كراء وماء وضوء و vignette و assurance وزبره والخروبه ومعلوم الاذاعة والتلفزه، وتوا جاي نشري في حكه طماطم نلقاهم زادوا فيها دينار. اي قلت له ريت هذاك من المحتكرين، قلت له محتكرين. تصيروا على كل كلمة. انا نجري هو يجري ورايا بك الطاسه، ما سايبني كان بحذا المنقالة. مشيت خوكم وانا باهت باهت في عجب ربي، يا اخي شنو؟ قلت ثم يا اخي عيد ثورة راهو، وانا هازز تصويره البوعزيزي هكا ونلوج نلقاش احتفال هكا ولا لما قدام المسرح البلدي ولا وقفه قدام وزارة الداخلية. خوينا من العباد، قلت وينهم التوانسة؟ ما خرج حتى واحد في عيد الثورة. انا كيكا شدد ال drapeau وتصويره البوعزيزي، وقفت قدامي امراة هكا وطاحت تعيط، قالت لي اوه ما كثركم، اوه ما كثركم، اوه ما خيبكم، اوه ما كثركم وما رككم. قالت لي وانتم هكا كل مرة طالع لنا واحد كل فقاع. يا مدام شبيك؟ قلت لها لاباس. مالا؟ قالت لي شكون هذايا؟ قالت لي شكون اللي هازز تصويرته؟ اكيد رئيس حزب جديد عاد، جايين عاد بدات الانتخابات وانت واحد من الجوقه نتاعو وبديتوا هذا من تو الحملة الانتخابية، ولا لا تحشموها. قالت هلكتوا البلاد وفلستوها، والله قيس سعيد لم يقطعكم من البلاد يا كلاب. قالت لي يا مدام، قلت لها عليه انا رئيس حزب نتاعك، انا رئيس حزب نتاعك يا بنتي، هذاك انا مواطن تافه تافه راني، وهذا البوعزيزي راهو اللي عمل الثورة واليوم عيد الثورة خرجت نحتفل. هزتني هكا وحطتني متاع لا نطلع على الماركة واستويت هكا ساكه على كتفها ومشيت هكا تمتم وخلاتني. وليت خوكم عاد انا لميت طرف الشجاعة اللي قعدت لي وقلت نعمل تحرك وحدي في سبيل الثورة، وطلعت على دروج المسرح البلدي وهزيت ال drapeau وتصويرة البوعزيزي وعيطت بأعلى صوتي: تحيا تحيا ثورة الخبز، تحيا ثورة الكرامة، تحيا ثورة الحريات والديمقراطية. يا خياني عزيلو ما نطولش عليكم، يا هي صبابط، يا هي حكك، يا دباب الزماء، يا بكوة دخان، يا حجر. وابل نتاع مقذوفات جاو على خليقتي، خوكم ما منعت منهم كان بالحاكم. وليت خوكم هذا فهمت قدري وهزيت درابويا وتصويرة البوعزيزي وروحت للدار وقلت هذيك هي الدنيا، من عاش بشكر الناس مات بذمهم. حتى الثورة بيدها عاشت بشكر الناس وقتلوها بذمهم، وانا هاني صابر وبرا. صبريار.